مصطفى بالهنا، الاخ ديال هاد السيد اللي وقع ليه المشكل. اش وقع لينا حنا خويا؟ الخوادري كان خدام 25 سنه، هو هنا في كروسه، داير كروسه، ومن بعد شا كرا داك المحل شي 3 سنين، عاود شرا هذا المحل دابا بشي عام باش شرا هذا المحل، فتحو، خدم فيه، بدا خدام فيه غادي en marche. ما عرفناش هادشي من نزل عليه، لان هادشي كنحسبوه حنا مؤامره، ما عرفناش هادشي من نزل عليه. وكان خدام بخير ولا خير، ما عمرها وقعت عندنا شي حاله وتقول شي حاله وتقول 25 عام وحنا خدامين، ما عمرها وقعت عندنا شي حاله. ودابا خويا حنا راه طايقين في القضاء وبغينا القضاء ينصفوا، طايقين في القضاء ولا القضاء ينصفوا هادشي اللي دار. هادشي بعد راه مستحيل اللي وقع للخوادري. الخوادري عنده فريكوات جداد ملاح، يلاه شراهم، كل شيء عنده ناضي. راه ندخلك المحل تشوف، راه داك الشيء عنده مليح. وما عرفناش هادشي اخويا من نزل علينا. والله 2 بالليل خدام الخوادري، 3 بالليل قال لي راه جاو شي واحدين، قالوا لي يا ودي راه وقع لنا، راه ضرونا كروشنا ضرونا. بقينا غاديين، قلت له ودي غير شوف كيفاش. الخميس بالليل ما خدمش هو، ما كيخدمش هو الخميس، كيستارح. الخميس بالليل عاود دور لي، قال لي ودي راه دور لي واحد السيد، قال لي راه مرض. الجمعة حنا سقنا الخبار، الجمعة اعتقلوه، نهار الجمعة مع الجماعة اعتقلوه، جابوه هنا، جاو صحاب les GL بزاف تاع les GL جاو هنا وشافوا مراقبة من هنا، كيقيدوا كيقيدوا. صراحة الله الحمد داكشي راه ما كاين شي حاجة اللي هي قديمة ولا شي حاجه، كلشي جديد، كلشي جديد، كلشي ديال هذاك النهار. وداو داكشي داوه، ومن بعد اعتقلوا الخوادري، داو الدائرة 20، ومن الدائرة 20 داو l'APJ، وبقينا تابعين الاجراءات تا ولاو صيفطوه ثاني للودايه، وراه باقي اخويا دابا في الودايه. السلعة غير كيشريها هو، غير كيشري، غير كيشري وكيبيع. ما يمكنش لنا حنا السلعة اللي جينا خاصنا ندوزو لها ولا نديروا لها التحاليل. هو غير كيجي كيشري كيبيع. هذه هي السلعة باش كنخدموا حنا. لا ما كان السلعة ممنوع تبات، السلعة لا بات هو كيحيدها. كلشي اخويا عنده نقي، كلشي عنده مليح. راه الناس كلشي كتهضر عليه بالخير، ما كاين حتى شي واحد كيهضر عليه بالشر. راه الناس كلشي كتهضر عليه بالخير، وحنا كنتمناو القضاء ينصفوا. حنا خويا اش غادي نقول لك، هادشي ما عرفناش مناش، حنا ما عرفناش هادشي اشنو، واش البيض، واش la sauce، واش المايونيز. هو كيقول لكم، هما كيقولوا المايونيز، ودابا حاليا كنسمعوا البيض، كنسمعوا اعتقلوا مول البيض. هادشي اللي كنسمع انا هاد اليومين، البارح بالليل واليوم، كنسمع مول البيض راه تعتقل. مازال ما قال لنا والو، مازال ما عارف عليه المحامي والو، مازال ما قال لنا والو. ونتمناو يكون شي خير اخويا. اي وما عمرها وقعت لنا شي حاله تقول شي حاله، لا عمرها وقعت لنا والو، وكنتمناو اخويا يكون شي خير. العائلة مدمره، مدمرة بزاف. الوالدة طايحة ما نايضاش، المراة عنده هو حامله وتا هو ما نايضاش المراة عنده. وراه ما شاء الله اخويا، ما شاء الله، ما شاء الله، الله يدير شي تاويل تاع الخير. نفسية لا يرثى لها، لا يرثى لها، نفسية مدمرة بزاف، حيت الأخ ديالي تبعته العين، تبعته العين. هو الأخ ديالي تقريبا من 2008 هو كيدير الماكلة، ملي كان باقي الله بادي غير بالكروسة، كان بادي بالكروسة. عاود مسكين منين ناض عليه الصداع وداكشي، هادشي ديال السلطات وداكشي، عاود مسكين تحول لواحد المحل كراه، كرا المحل، خدم في المحل شويه، بلا غادي بشوية بشوية خدا هذا المحيل، خدا هذا المحيل، تبعاتو العين، ناض عليه الصداع، دار حسن داندي، فعل حسن داندي. تتسموا لينا خويا هاد الناس هادو، ما عرفنا خويا مناش، واش من البيض ولا من المايونيز. لا كلها كيشري اخويا، كيشري البيض، كيشري la dinde، كيشري كلشي، كيجيبو كلشي، كيتقدى هذاك الشيء بالوثيقه ديالو كلشي، لا من القرنه ولا من البيض كياخذو حتى هو، saucisse هو كياخذو كلشي اخويا، كياخذو كلشي. خويا عنده اربعة الوليدات والمراة حامله، وحنا ثلاثة الخوت، كاين انا نور الدين، وكاين الخوادري هذا مصطفى اللي عطاكم التصريح، وحسن. خويا اش نقول لك، راه دمرنا دابا سيمانه، ما كنشوفوا لا النعاس، لا الليل لا نهار، لا ليل لا نهار اخويا، ما كنشوفوش النعاس. ايوا الله يدير التاويل تاع الخير، وكنتمناو من السلطات ومن القضاة يتابعوا هذا الشيء، تيشوفوا هذا الشيء مناش. هو قالوا لنا، فرحونا البارح شويه، قالوا لنا ودي هذا الشيء راه، هذا الشيء راه جاي من البيض، قالوا لنا هذا الشيء راه جاي من البيض. ومشاو للسيد مول الكروسه اللي عطاه البيض، السيد اللي جاب لي، بائع متجول جاب ليه البيض، وهذاك السيد اللي جاب ليه البيض داه من الضيعه. ملي داروا التحاليل لهذا الشيء ديال هذاك البيض اللي في الضيعه، لقوا عنده البيض هو اللي فيه المشكل، هو اللي مسمم، البيض هو اللي مسمم.